إن الرد اللي قدمه عمر هلال السفير المغربي الدائم لدى الأمم المتحدة حول تقرير المصير في منطقة القبائل الجزائرية ماشي موقف سياسي للدولة المغربية. كذلك الموضوع الثاني ديالنا في الفيديو ديال اليوم غادي يرجع العمامرة وزير الخارجية والجالية الوطنية بالخارج المنبعث مأيم بوتفليقة إلى حرب الرمال لمحاولة تبرير القرار الانفعالي لقطع العلاقات، وهو قرار ما كيخدم بأي حال من الأحوال مصالح الشعب الجزائري، بحيث قال كاتب البيان. قبل ما نبدا وأكيد الموضوع ديال اليوم والفيديو ديال اليوم كنحب نقول أن الجميع الناس اللي غتدخل عندي والنشطاء في جميع منصات التواصل الاجتماعية أننا قدام هذا الموضوع ديال قطع العلاقات من الجانب واحد للجزائر غادي نتفاعلوا معه طبعا بكل هدوء بكل دبلوماسيه. حنا لن نستفز لهذا الموقف هذا، حنا كبر من ذلك. اذا نبقاو ان شاء الله في الفيديو ديال اليوم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. تقرير المصير في القبائل ماشي موقف سياسي للمغرب، هذا ما غادي نجي نتكلم عليه، بحيث ان سعد الدين العثماني غادي يقول اللي هو طبعا رئيس الحكومة ان الرد اللي قدمه عمر هلال السفير المغربي الدائم لدى الأمم المتحدة حول تقرير المصير في منطقة القبائل الجزائرية ماشي موقف سياسي للدولة المغربية. وغادي يذكر العثماني ضمن اولى الحلقات ديالو في واحد البرنامج حواري غادي يكون مباشرة اليوم الخميس ان رد السفير هلال كان عبارة عن رد فعل احجاجي على الجزائر، بحيث أنه غادي يضيف قائلا أنه كان هذا رد فعل فقط لسفير المغرب في الأمم المتحدة وليس موقفا سياسيا يعبر عنه، وإنما هو رد فعل إذا كنتم تقولون كذا فإنه كذا، وليس موقفا سياسيا للدولة المغربية. كما أنه غادي يوضح العثماني أن الخطاب الملكي الأخير وضع مجموعة من النقاط اللي هي كثيرة على الحروف ديالها في موضوع العلاقات مع الجزائر، وزاد قائلا مع الأسف كنا كنتمناو باش يكون رد الفعل الجزائري فيه مصالحة وتعاون. غادي يذكر العثماني بما ورد في بلاغ الخارجية المغربية عقب قرار الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية، باش يأكد أن المغرب سيبقى دائما وأبدا وفيا لمبدئه، ألا وهو العمل لبناء اتحاد مغاربي منسجم وقوي وقادر على أن يخوض تحديات القرن 21. كما أنه غادي يقول هو متفاجئ بقرار الجزائر قطع العلاقات الدبلوماسية مع المملكة، وغيعبر عن الأسف الشديد ديالو بكون هذه الخطوة كتجي مباشرة بعد الدعوة الثالثة اللي وجهها الملك محمد السادس نصره الله، ومد من خلالها اليد المصالحة وبدء الحوار مع الإخوة في الجزائر دون أي شروط. غادي يورد العثماني أن دعوات الملك استحضرت المصالح المشتركة بين البلدين والوعي بأن استقرار وأمن المغرب والجزائر راهم مرتبطين، وأن المغرب عنده واحد الهاجس بناء ديال الاتحاد المغاربي على أسس سليمة. كذلك غادي يعبر عن الأمل ديالو في تجاوز هذه المرحلة اللي هما فيها ما نقولش حنا اللي هي صعبة بين البلدين، وأن تعود العلاقات إلى طبيعتها وأحسن كذلك، وباش تكون هناك إرادة مشتركة لبناء الاتحاد المغاربي وعن تجاوز الوضعية الحالية اللي راها كاينه. بخصوص العلاقات مع اسبانيا كذلك هذا دخلته بين قوسين كاعلام واشعار. المغرب ما كيطالبش بشي معجزه، بل كيطلب فقط باش تبنى علاقات ثنائيه مع الجيران كلهم، في المقدمه ديالهم اسبانيا على اسس متينه، وتكلمت لكم فيديو سابق على كيفاش ان اسبانيا غيرت مبادئ أو أفكار فيما يخص مجموعة من النقاط فرضها المغرب بطريقة دبلوماسية سلسة بلا مشاكل، ويكون فيها حفظ المصالح المشتركة والثقة، وما يغدرش حتى شي واحد بالاخر، وتبقى العلاقات مزيانه مع الجيران ديالنا كاملين. يعني بكل اختصار ان رئيس الوزراء المغربي سعد الدين العثماني كيلح على أن عودة العلاقات مع الجزائر الطبيعة ديالها قدر محتوم وضروري. طبعا كيف قلت لكم معربا عن الأسف البالغ للتطور الأخير متمنين التجاوز ديالو في القريب العاجل، بحيث كما قلت لكم في السياق سابقا أنه غادي يلفت رئيس الحكومة في هذا السياق إلى أن المغرب كتنظر إلى المصالح العليا، طبعا الشعوب المغاربية عموما والشعبين المغربي والجزائري على وجه الخصوص، وخصوصا أنه كيشوف أن بناء الاتحاد المغاربي وعودة العلاقات
الطبيعة ديالها بين المغرب والجزائر هو قدر محتوم وضروري، كتمليه أولا وقبل كل شيء المصالح المشتركة، بناء المستقبل المشترك، وتمليه كذلك التحديات الكبرى اللي كيعيشها عالم اليوم واللي كتنبنى طبعا على تجمعات إقليمية قوية ذات مصالح مشتركة. كذلك غادي يقول أن هناك مصالح متوقفة بين البلدين، ومن هذه المصالح المتوقفة مثلا أن تكون العلاقات بين الشعب جيدة، وأن يبنى الاتحاد المغاربي. توقف بناء هذا الاتحاد هو طبعا خسارة كبيرة بزاف لجميع الشعوب وخصوصا الدول المغاربية. وكما كنعرفوا كاملين ان هذا القرار وهذه الاخبار اللي جا بها سعد الدين العثماني ما جاتش غير من لا شيء، لاننا حنا كامل على درايه ولا علم ان الجزائريين ما كيملكوا حتى شي قرار بيدهم، فهم مغلوب على امرهم، وخصوصا ما كيملكوش حتى شي حق تقرير المصير، كما انهم ما كيملكوش المسؤولون الجزائريين إلا سلطة وهمية كيتظاهروا بها. لذلك لا عجب أن يصدر عنهم بيان شريد موقع باسم الرئيس عبد المجيد كيعلنوا من خلاله قطع العلاقات مع المغرب، وخصوصا من جانب واحد مبررات واهية وما عندها حتى شي ثقل أو وزن. إلا لاحظنا كأن الزمن راه توقف سنة 1963، بحيث غادي يرجع العمامرة وزير الخارجية والجالية الوطنية بالخارج المبعث مأيم بوتفليقة إلى حرب الرمال لمحاولة تبرير القرار الانفعالي لقطع العلاقات، وهو قرار ما كيخدم بأي حال من الأحوال مصالح الشعب الجزائري، بحيث قال كاتب البيان الموقع باسم العمامرة محاولة استدرار شفقة المنتظم الدولي. لقد ثبت تاريخيا وبكل موضوعية أن المملكة المغربية ما توقفتش يوما عن القيام بأعمال غير ودية وأعمال عدائية ودنيئة ضد بلدنا، وذلك منذ استقلال الجزائر. غادي يرجع هو لاستقلال الجزائر. هاد العداء الموثق بالطبيعة ديالو الممنهجة والمبيتة تعود بدايتها إلى الحرب العدوانية المفتوحة عام 1963 اللي شنتها القوات المسلحة الملكية المغربية ضد الجزائر حادثة الاستقلال. هكذا بدأ خطاب المظلومية بأثر رجعي، والواقع أن حرب الرمال كانت جوابا على استفزازات الجيش الجزائري اللي اختار أن يعض اليد اللي تمدت له المقاومة الجزائرية ضد الاستعمار باش يقوم بأعمال استفزازية قرب مدينة وجدة المغربية. فلم يكن أمام طبعا الراحل الحسن الثاني ملك المغرب الله يرحمه سابقا من خير إلا إصدار أوامر طبعا لإيقاف هذه الاستفزازات، ومسألة طبيعية. وقتها تمكن الجيش المغربي ديك الساعات من دحر الجيش الجزائري في خلقة عقدات المروك اللي كيعيطوا ليها المراركة، حقرونا المراركة اللي كتعرفوها كاملين، هذا هو السبب العقدة ديالهم. ولولا أن الملك الراحل الحسن الثاني أصدر الأوامر ديالو بإعادة الجيش إلى القواعد ديالو، لكان طبعا الجنرال بن عمر قد أخضع الجزائر للسلطة ديالو وطبعا وصل فيها الوهران. لكن المغرب اختار التوقف عند هذا الحد نظرا لما كانت الشعب الجزائري عند المغاربة. الشعب الجزائري كان سطر عليها وليس بالنظام الجزائري العسكري طبعا، بحيث أنه ظلت المملكة إلى حدود اليوم كتميز بين موقف الشعب وموقف الكراكيز اللي تكلمت عليهم حاليا. ولأن كاتب البيان المذكور لا علاقة له بسنة 2021، لا علاقة، داكشي وقع في 1963 وبقى العقدة ليومنا هذا، فقد كان طبيعيا باش يعرج في الطريق ديالو لمحاولة صياغة ديال مذكرة ترفعية بليدة عن قرار قطع العلاقات. نعسو فاقو شحال من سنة عاد تفكروا داك المشكل اللي كاين ودابا بغاو يقطعوا العلاقات على بعض الأحداث التاريخية طبعا مع توظيفها في سياق غير سياقها. ولم يكن البلاغ المتوقع من طرف المغرب ليخلو من حشو زائد. حاول صاحبه الدفاع أيضا عن الجمهورية الوهمية، وكيف قلنا جرت هذا العداء وعارفينها دائما كتجر معها بزاف ديال المشاكل باش يدافع المسؤولون الجزائريون عن البوليزاريو بدل ان يدافعوا عن انفسهم عندما يشدوا الخناق على الشعب. ورغم التكرار والهزائم اللي خداها العسكر والدبلوماسيه المتواليه طبعا لم يستخلص المسؤولون الجزائريون الدرس وما خداو حتى شي فائده من هذا الشيء كله. شنو غادي يديروا؟ غادي يمشيو باش يفتعلوا واحد الازمه غير حقيقيه للتغطيه على المشاكل الداخليه، والضحيه الاولى هو الشعب الجزائري دائما، لان حنا كمغاربه حنا متضررينش من هذا قطع العلاقات وما بغيناش نكبروا المشكل، ما بغيناش نستفزوا الشعب الجزائري بردود فعل قويه اللي ممكن
متاكدين اننا دخلنا فيها ما غادي يديو منا حتى شي حاجه، اللي طبعا الشعب هو اللي غياكل فيها العصا، اللي كيحتاج بشكل مستعجل لتقرير المصير ديالو امام هذه المجموعه المتحكمه اللي كتحاول الزج بالبلاد، يعني بالجزائر بحد ذاتها في مزايده كبيره غير محسوبات العواقب. ولكن المثل اللي كيقول قال لك اتقي شر من احسنت اليه، وماشي في كل مره كتسلم جرى. المهم الفكره هي انه حاليا حنا كشعب مغربي كحكومه كدوله كنتعاملوا مع الموقف بكل هدوء، دبلوماسيه هادئه، كنمدوا يد المساعده، حاولنا مرارا تكرارا، ما غاديش نقوموا باستفزازات وما غنتستفزوش لهذا الامر هذا، وحنا ما ضايعينش، حنا في بلادنا ما كاين شي تغيير في علاقتنا. اللي غيبقى فينا هو الشعب الجزائري اللي ما عنده مسكين لا يد في هذا الشيء كامل، لا قادر ياخذ قرار مصيري ديالو. كنطلبوا لهم العون من الله سبحانه وتعالى، ويهز عليهم الله هذا النظام العسكري الفاشل اللي كل مره كيخرج بقرار جديد اللي كيكون الضحيه الاولى ديالو هو الشعب نفسه. ما احنا كمغاربه الحمد لله ما كاين حتى شي مشكل عندنا. هذا دليل على الضعف ديالهم قدام عدم ردود فعل المغاربه لاي استفزاز ديالهم. كل مره كيجيو بواحد الطريقه معينه كيبينوا فيها على ضعفهم قدامنا، الغالب الله ما عندنا ما نديروا ليهم، لعل وعسى يرجعوا للواقع ويعرفوا قيمتهم قدامنا حنا، انها ما يمكنش تقارن. حنا كمغاربه ما غاديش نكبروا الموضوع وغادي نحبسوا هنايا، وكنتمناوها من جميع اللي غيدخلوا عندي ولا اللي كيدخلوا في مواقع التواصل الاجتماعي بجميع منصاتها اننا كنحافظوا على هدوءنا، وبالعكس حنا في اتجاه الهدوء والسلم والسلامه. اذا الى هنا كان ملخص الفيديو اللي خفيف ظريف، كنتمنى ان يكون جبت لكم افاده. شكرا جزيلا لكل المتتبعين ديالي، ما تنساوش دائما لي لايك ديالكم، تعليقاتكم. بالنسبه للجدد مرحبا بكم، وشرف كبير انكم تلتحقوا بالقناه ديالي. ما تنساوش تبركوا وتضغطوا على زر الاشتراك في حاله ما اشتركتوا، وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. اذا اترككم في رعايه الله، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.